واحد السيد، واحد السيدة مزوجه بواحد السيد، راجعه، مزوجين وعندهم ثلاثة د الوليدات، ناس بسطاء فقراء عايشين واحد الحي شعبي. وديك المراة مسكينه راجلها شوية كسول، تخدم على ولادها شويه، تخرج تخدم، تضرب هنا تضرب هنا، مرات تخدم في دار، مرات تنقي مع مرات الزراع، مرات تقسم مرات الزرابي، مرات دير مع هادي، مرات دير مع هادي. داك الراجل عندها مبلي شويه، مبلي شراب، مبلي بالكيف، مبلي بالصحاب، مبلي بالقهوه، ما عطيش للعائلة اهمية. وفيما يدبر على شي ريالات الشراب هو الاول. وكان تيجي عندها للدار سكران، وداك هي تتبقى تعاتبو، تطلب منه باش يعاوني على الدراري، باش ينفق، باش يصرف. هو ما تيهموش داكشي، الا عطى شي حاجة قليله، او بعض المرات ما تيعطي والو، او بعض المرات داك الطلبات ديالها تيصرفوا ليها عصا وضرب وعنف، وولادو تيتفرجوا، ولادو تيشوفوا. وهنا تنقول واحد الخرجه نقولها، بعض الناس يتخاصموا قدام ولادهم وتيدابزوا قدام ولادهم، يكون راجل سكران ولا ما سكران شاي ولا مشاكل بيناتهم، وتيتبادلوا العنف بعضياتهم ما بين الراجل والمراة، المراة تضربه وهو يضربها، وتيتغاوتوا شحال ديال العائلات فيهم هادشي هذا، وتينساو دوك الدراري الصغار مساكن، تلقاهم جالسين مخبيين وشادين في يديهم هكا، تيعضوا في صباعهم وتيقولوا يا ربي رصاو، ما يقدوش يقولوا بابا بركة ولا ماما بابا بركة ولا ماما بركة ولا يفرقوهم. يقد يدخل بيناتهم يقول كلمة يعطيه باه واحد الضربة ولا تعاودهم واحد الضربة، دخل ليه حرامي الله عليك، دخل ليه، دخل بعد مني كذا كذا، ما يقدوش. تيشوفوا باه بحال السكر وهو هايج على امهم ولا امهم هايجه على باهم ولا كذا، تتلقى الدراري مساكن تيشدوا واحد القنت يبقاو يشوفوا يا ربي رصاو، يا ربي بركة، ويعضوا صباعهم. هادشي شفناه وعشناه وتنشوفوا شي دراري بحال هكا تيكون مشاكل. تنكون في la permanence، كنا في la permanence ديال البوليس، وتشوف بعض المرات شي ناس تيجيو مخاصمين معاهم ولادهم، جايبين معاهم ولادهم، وتشوف الدراري مساكن كي تيشوفوا فينا، يشوفوا با ويشوفوا البوليسي ويشوفوا هذا ويشوفوا هذا، اش يقولوا في خاطرهم؟ يا ربي رصاو، يا ربي بركة، يا ربي بركة، يا ربي بركة. كاين شي ناس جهال ما تيديوهاش دوك الدراري، تخاصموا قدامهم، يدابزوا قدامهم، ويحلوا مشاكلهم قدام الدراري، ويغوتوا قدام الدراري. تما وسط الدار تيخرجوا الدراري معقدين، تيخرجوا مرات، تيخرجوا معصبين. صباح الحيطة والحذر من هذا الشيء هذا. كما قلت لكم نرجع الهضرة ديال هذا السيد هذا، كان ديما العنف مع ديك المراة عنده، وديما هو سكران، وديما. وديك الدار عنده فيها واحد جوج بيوت وكوزينه، وفيها واحد البيت معزول على الدار شوية، بناء العشوائي، باني واحد البيت تيمشي ليه هو تما، بعض المرات يجيب شي صاحبو يسكر معاه، ولا يجيب شي واحد يقصر معاه، ولا يجيب شي حاجة. ادى به الحال حتى بدا تيجيب واحد خيتي تيجيب هذاك البيت. لما تدخل مرتو تيقول لها ما بيني وبينها والو، راه تنعرفها حتى هي مبليه، ولا تجي تشرب معايا ودني هانئه وكذا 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 وكذا. ومرتو كانت تطالب خيتي ما بقاش تجي، هو بقى تيجيبها. في الاخر تهضر مراتو بقات تسكت، قالت دبر راسو وياه، ولا كاع تيجي للدار ويجلس مع مراتو وشوية شوية تجي خيتي وتقول هي ديما كنت تدخل معاها تما يشرب معاها وكذا وكذا. مراتو عندها واحد خوها، وهاد خوها صحيح fort، ولكن كان شوية بهل، راجل ماشي سوي كما تنقولوا، كان بهل شوية في عقلو. وكانت تجي تتبقى تعاود ليه راه دار ليا ودار ليا ودار ليا، وكان تيبقى يتناقش مع داك الراجل، تيبقى يقول لي اختي درتي لها وفعلتي لها وجبتي واحد خيتي ودرتي وفعلتي وكذا وكذا. ولات اختو ولا تيقول لي راه في الوقت اللي تجي خيتي تجيب هنا نجي نهجم عليك، ولا تيسق خبر جابها تيجي وتيضرب ديك خيتي تيجري عليها وداك الشيء وهذا، وزعما تيدافع على اختو. ولكن الامور ديما بقات معقدة بيناتهم، ديما ديك الحياة ديال الصداع، ديك الحياة ديال الغوات، ديك الحياة ديال تيخونها، وكان تيخونها بالعلي وسط الدار ولا تيخونها في الزنقة، مصروف والو. هي ديما تتعاود داك خوها، ديما تتعاود ليه، ودخلت خوها في هاد l'engrenage، ودخلته في هاد الصداع اللي بيناتهم، دخلته في هاد le luxe اللي ولا بيناتهم، ودخلته دخله خايبة. ولا خواتي ولا السيد ما غينفع معاه لا مخزن ولا مولاي بويه، انا اللي غادي نشوف اش غندير معاه. صافي ضربته ما صلح والو، جريت عليه ورجع لك، نهيته ما بغاش يتنهى. ما ان داك خو هذا تا هو مفلس، تا هو مبلي، تا هو طاب في الكاشه كما تنقولوا، وبغى يرد خينا للطريق، ولكن خينا ما بغاش يرجع للطريق، ما بغاش يرجع. فين ما يجي عند خوتو تلقى عندها مشاكل، فين ما يجي تلقى عندها مشاكل، ولا تيتهرب كاع ما يجيش عند اختو. علاش؟ تيعرف يمشي غيلقى مشاكل. ايوا واحد النهار خدا واحد décision، جا لقى اختو عاوتاني عينها منفوخه ومضروبه وكذا وكذا. جا لقى هذاك نسيبو، راجل اختو، جالس داك البيت بوحدو، سكران وتيعاير تيعاير وتيسب مؤلف يسب ويعاير وكذا. قالت اختو، قال لها مالك؟ قالت راه تشوف حالته، راه هو هذا عاوتاني، ها هو تيسب فينا على والو، راه كلش ليلة عندنا مع مصيبة بحال هكا، كل ليلة عندنا مصيبة بحال هكا. وكاينين الناس اللي عايشين بحال هكا، كاينين الناس اللي عندنا في المغرب ولا غير المغرب اللي عايشين بحال هكا، الله يكتب السلام. تلقى شي اب سكران، لما تيكون مع صحابو تيشرب مع راسو، تيضحك وتيعاود بحال شي راجل، ولما تيجي لدارو تيبدا يخلق دوك، يصطنع دوك المشاكل، يخلق دوك المشاكل الخاويه ورد كل شيء للمراه: انا انت سبابك وما كنتيش انت كاع ما نشرب، وانا اللهم نشرب ولا كملتك ولا كذا. هو راه غير ما قادش يتحمل ولادو وما قادش يصرف على ولادو، قاد يصرف على الشراب. جا لقاه سكران خدام تيغوت تيهضر. هو ينوض ويدخل عند اختو للدار، هو يهز واحد المدقه المهراز ويرجع ليه. هز داك الحديدة ديال المهراز، ديك المدقه، ورجع ليه، هو يعطيه الراس، هو يعطيه الراس. ضربوه، عاود ضربو، عاود ضربو، تقتلو. جات اختو تتغوت: ويلي ويلي. جدت قال لها: صافي فضينا، صافي صافي، الله يجعل شي بركه، هاد السيد ما حتى شي حل، فضينا. اختو قالت لي: عبرتي عليه، فضينا، عبرتي عليه. دابا هز هذا، نهزو نحيدو من هنايا. دابا المشكل الدراري حاضرين تما، كيشوفوا الدراري تما كيشوف. هي مرة مرة تدور شي دري يقول: سير سير بحال، سير خرج، خرج برا، سير دي خوك خرجوا برا. هذا حسب البحث اللي داروا الشرطه. تقول الدراري كانوا حاضرين تيشوفوا، ولا تنجري عليهم تيرجعوا، تيجري عليهم تيرجعوا. الاخر ذاك المزغوب حتى هو ضرب ذاك خينا، ما بدا لا في الدراري لا في والو. شدوا واحد الزربيه قديمة كان جالس على ذاك خينا، وهما يلويو في ديك الزربيه، لواو لواو، حزموا بعض القدمه. قال خليه بلاتي تقطع الرجل. تقطعت الرجل، ما بقى لا شي حتى يدوز. خوات الدنيا، وقال لي عاونيني ديري على كتافي. شدوا ديك الزربيه emballée، الدراري يشوفوا، وهزوا على كتافو مع هو صحيح كما قلت لكم. الاخر كان ضعيف ضعيف بديك البنية اللي فيه، وضعيف بالكيف وضعيف في الحشيش ولا كي العود. جات معاه الزربيه من اللي فيها، وهزوه بحال هذا وهزوا على كتافو، مشى به، مشى به حتى لواحد الخلا. هو يحطو، رماه وحطو وحل الزربيه وجاب الزربيه معاه. ما تخافش بها، الله يحسن العوان، الفقر، الزربيه زعما مهمه. خاف تيجي للدار تقول اختو: وين نسيتي الزربيه، سير جيب الزربيه. هذا الزربيه جابها، هاك ها الزربيه ديالك هي. جاب الزربيه، الزربيه ما حمراء كاع، ما عطاو اهمية لذاك الدم. هي ردتها بلاصتها بالعاني. قالت لي: سكتوا صافي، هي كانت تضربكم، كانت تكبس عليكم، كانت تدير لكم، حنا تهنينا منه، سكتوا صافي، خليوه تما. الصباح شي ناس دايزين تلقاو السيد مجبد تما. شكون هذا؟ ما هذا لا فلان ما فلان كذا. جاو البوليس لعين المكان، جاو تيشوفوا اش كاين ما كاين، تيقلبوا. وهنا تنقول واحد القضية ديما تنقولها: الضباط الشرطة القضائية وضباط الشرطة ديال الدرك الملكي، ديال الامن الوطني وديال الدرك الملكي، لما تلقاو واحد جثة في الخلا مرميه، خليو الناس يشوفوا. الا ما عرفتوا شكون مولا، شكون هذاك اللي قتيل، شكون هو الضحيه، شكون هذاك اللي ميت، خليو الناس اللي تيجيو بعين المكان يشوفوا، خليهم يطلوا. ماشي غتبقاو تكحزوا الناس، يلاه كلشي حي من هنا، حي من هنا، بعد من هنا، بعد من هنا، بعد من هنا. انت باقي ما عرفتيش شكون هو هذاك، ما عرفتيش شكون، وتتهرب الناس. خلي الناس يقربوا شوية يشوفوا. الناس ما تيقربوش، شي واحد تيقول: اه هذا فلان. انت البوليسي: شكون؟ شكون فلان؟ شكون فلان؟ هذا ساكن هنا. تتلقاه احسن ما دي واحد مجهول وعاد تبقى تقلب، الوقت تضيع، عاد تاخذوا les empreintes، ربما les empreintes يوقع فيه شي مشاكل، عاد كذا، ربما مع التعريف، ربما وتعطل هذا الشيء البحث. من تلقى واحد السيد مرة مرة وخليك حز الناس، مرة نزيد شي جوج، قرب باش تلبسك هنا، شوف شوف، عرفتي، زيد يا المراة زيدي، شوف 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 ولدي، شوف واش عرفتيه. ربما تعرفوا تما. البوليس مشاو تما، واحد السيد من دوك الناس اللي واقفين قال لهم: هذا راه فلان، راه ساكن لهيه، تنعرفوه. وراهم الدار ديالو. مشاو عند مراتو البوليس: السلام عليكم. السلام، وراجلك فينا هو؟ كان ما جاش البارح. وفينا هو؟ العالم الله سيدي، انا راه عندي ذاك المسخوط سكيري، مرة يجي مرة ما يجيش. لا ودي راجل مقتول ليه. ويلي، فين مقتول؟ يا تضرب في راسها. بدا تيشوف ولادها تيشوفوا، المهم تتبكي عليه تتبكي عليه. والبارح هزاتو الزربيه وهي بقات تغوت: انا سمعتها وحده من عائلتها جات تجري، سمعوا شي الدرب ديالهم: انا مضروب في راسه ولا مذبوح لا كذا، اش وقع ليها، اش داو ليها، اش كذا كذا. هزو السيد داو la morgue، داو المستودع الاموات. قال المراة: اجي عندنا. المراة قالت في المحضر ديالها: اسيدي انا البارح راجلي خرج مع 6 العشيه، خرج وقال لي انا غادي نشرب مع شي صحابي. قال لك سميتهم؟ لا سيدي حرام. قال لك هاني؟ لا سيدي حرام. خرج سيدي ما عرفتو فين مشى، والله شاهد عليا وكذا وكذا وكذا. البوليس رجعوا للحومه، بقاو تيقلبوا تما الحومه، تيسولوا الناس كذا كذا، لقاو بعض الناس شهود تيقول كان شفنا في العشية داخل الدار، واحد قال لا في الليل طاح الليل سلمت عليه وداخل الدار، رجع للدار، مرات تقول خرج من الدار، لا لا هز واحد ميكا وداخل الدار. دخلوا البوليس للدار تيقلبوا، تيشوفوا الدنيا، تيشوفوا المراة، دازوا شكون اللي كان معاك البارح بقى معاك هنا في الدار؟ بقى معايا انا وليداتي، معايا سيدي حتى شي واحد، انا ما يدخل عندي حتى واحد لداري، غا انت ولادك، انا وليداتي، هادو وليداتك. اييه، دابا انت قلت الراجل بقى خرج في العشية، خرج في العشيه، يلا معنا انت وليداتك. داو البوليس مشاو داو المراة la PJ، داو وليداتها معاها. المسطره الجنائية تتنص على انه يحضر واحد ضابط شرطه قضائيه، يحضر اللي مكلف بالاحداث، تيحضر حتى هو اللي مكلف بالدري الصغار، تيحضر باش يونس داك الدري الصغير. امو جالسة في واحد الجهه، تيجيبوا دري بدري. الدري الكبير، هما ثلاثه، الدري الكبير قال لهم با البارح خرج مع 6 العشيه. خرج باك مع 6 العشيه؟ اه. شنو خرج لابس؟ حوايجو. شنو دا معاه؟ ما دا معاه والو. خرج مع 6 العشيه، ما جا عنده شي واحد؟ لا. جا عنده حتى واحد؟ لا. مشى بوحدو؟ اه. سير خرجوا برا. جابوا الدري الثاني، باك البارح فين مشى؟ خرج من الدار مع 6 العشيه. خرج مع 6 العشيه؟ اه. خلص نتوما خلاكم؟ انا وامي وعمي. عمك وسطاني؟ قال لهم عمي. المراة قالت لها، قالوا المراة شكون هذا عمو؟ قالت لهم خويا جا شافني ومشى. مع جا شاف خوك مع العشيه، والراجل كان خرج ولا باقي؟ لا خارج. وجا خوك تما شافو؟ اه جا شافو. جلس معاكم؟ تعشى معاكم؟ بقى معانا في الدار؟ اه بقى معانا حتى شي وقيت ومشى بحالاتو. فين كاين خوك؟ كاين. صيفطوا الخو، مشى جابو خوه، جابو خوهم جلسوه تا هو اجل البحث. جابو الدري الصغير، الدري الصغير قال ليه قول وليدي البارح باك كان في الدار؟ قال اه. كان جالس معاكم؟ اه. وعمك كان معاكم؟ عمي اه. الدري الصغير خاصاتو ما عقلش على الوصايا. وفين مشى باك في الليل؟ فين مشى؟ مشى مع عمي. مشى مع عمك؟ اه. فين مشاو؟ داروا في الزربيه. اه داروا في الزربيه، داروا في الزربيه. شكون داروا في الزربيه؟ عمي. ايوا كيفاش داروا في الزربيه؟ داروا كاو في الزربيه وهزوه داه. عمك دار في الزربيه، دار في الزربيه. رجعوا جيبوا الزربيه، جاو البوليس جابوا الزربيه، تيقلبوا الزربيه كانت حمراء، شافوها مزيان لقاو فيها الدم. ما عيطوا لعمو، قال لي لاباس البارح كنت عند اختك؟ اه كنت عند اختي. ايوا وكان راجلها تما؟ لا ما كانش تما. شكون اللي كان؟ انا. تعشيتي مع اختك؟ ايه تعشيت مع اختي. شنو كليتو؟ العشاء. شنو في العشاء؟ اللي كتب الله. شنو اللي كتب الله؟ راه هذا هو البحث ديال البوليس. شحال من واحد تينساك بحال هكا. هذا ماشي تنوري الناس كيفاش تجاوبوا، تخرج لك شي سؤال كاع ما في راسك. هذا تمشي عنده ولا قال عند من كنتي؟ عند فلان. اش تغديتي عنده؟ ولا قال لك شنو تغديتي؟ ما عقل شنو تغديتي. الا كنتي كاذب غتبقى تجبد من راسك. لا كلينا لحم باش ها باش يكتب الله. لا باش بالبرقوق هذا راك بحال هكا تيحصل الناس البحث ديال البوليس. وكا حصل هذا. تعشيتي البارح؟ شنو تعشيتو؟ ماشي بركه. شنو تعشيتو؟ اختو برا. قول شنو شربتو؟ شربتو اتاي ولا ما شربتوش؟ جلستو ولا ما جلستوش؟ هنا لقاو اختو تدخل تقول هضره وهضره. قال ودي الدري قال لك الزربيه ما الزربيه، زيت عمهم زيتي باهم الزربيه البارح، الزربيه فيها الدم. تعال قول لنا واش دابستي معاه ولا شنو وقع؟ قول لنا كلشي. دابا انا هزيتي الراجل بدي في الزربيه وديتيه في الزربيه. عيطوا للمراة، الراجل بقى تيكذب. عيطوا للمراة، قال لك ولدك الراجل هزو في الزربيه، باهم هزو في الزربيه وداه. ماشي يا سيدي، انا كان في البيت خويا، دخلوا للبيت ليه؟ انا بقيت مع ولادي. دبر راسهم ولا بقى شي حاجة بقى تمسح في خوها. اذا كان شي حاجة هو خويا. انا المهم انا كان عندي خويا وكان هو وخرجوا من خرجوا حتى خويا خرج صافي. بغات تتهرب، خوها بغات يخرج عينيه، شاف القضية مشات ليه بقى بوحدو. قال لي لا سيدي انا اللي كاين نقولو، ما كنت تصني فيا انا بوحدي تقول لي هذه انا ويا سيدي. تتكرفس عليها، بغا يدابز معايا، ضربتو بواحد. الدقة ديال المهراز. هزيناه درنا في الزربيه، ديتو في الزربيه، حطيتو لي، حطينا عليه سيدي الزربيه، انت وياه وانا وياه. يلا هي هزاتو معاك، بقات غادا معاك، هزاه معاك، وهي عاونتني فيه، ديتو تما. بين البوليس في البحث ديالو بانه هو اللي قتل، عاونته هي، يلا عاونته في الزربيه، ولكن هو اللي هزو داه. دارت واحد المهمة اللي ولات عندها مشاركة في القضية، هذيك اللي عاونته ما هزاتوش معاه حتى الخلا، ولكن هو اللي هزو على كتافو. كون غير بقات في البيت، جالسة في البيت، هو دخل البيت الاخر قتلو ودارو في الزربيه بوحدو، شوية كاين واحد ظروف تخفيف، هذا من الاخبار شي حاجة بحال كدوز منها، ولكن هذيك عاوناتو، ديك التعاون حصلت معاه، واعترفوا بما نسب اليهم، ولكن حقيقة تحكموا بعقوبة متفاوته. هو خدا الحبس اكثر منها هي، وحتى هي خدات الحبس. وما خصنيش نقول لك الحبس، ما خصنيش نقول لكم الحبس ديال الاخ ديالها، انه ربما غيبقى فيكم شويه، ولا الحبس ديالها هي، حيت خلات وليداتها، مشات للحبس، دوزت واحد الوقت في الحبس شوية طويل، وخرجت في حالها عند وليداتها. هنا تنفكروا مع من بقاو الدراري، شكون اللي بقى بالدراري. خلات واحد العائلة تاهي فقيره، شي خواتاتها وشي ولاد فرقوا الدراري عندهم، كل واحد فين بقى، ترس كلشي، طاحت عائلة كاملة. ماشي سببهم هو ذاك القتل اللي قتل راجل اخوها، لا، ولكن سببهم هو ذاك الراجل السكين اللي مقابل غير الشرابات، ومقابل غير الخمر، ومقابل غير المشاكل، كاين فيهم بزاف بزاف بزاف. انا نقول لكم واحد القضية، كاين شي وحدين ما تيقطعوش الشراب حتى رمضان، عاد تيقطعوا الشراب ديما سكرانين، وما تيقطعوا البريات ديالهم حتى رمضان، ديما مدوخين وديما محشين. ولكن تهضرنا على السكيريه، كاين شي سكيريه ما تيقطعوا حتى رمضان، ورمضان عاد تيجي للدار، عاد تيبقى يبان شي حاجة، عاد تيبقى يقول لمرتو دريس دابا في شمن قسم دابا دريس في السابعة، تقول لي مصطفى اللي في السابعة، ودريس تا هو فين، تقول لي دريس في الخامسة، في الخامسة، باقي في هذه المدرسة هنا، ما عرف لا مدرسه لا الدري الى مستوى وصل، تيبقى يقلب على شي حوايج ترى غادي يتفكرهم العام كله مسكران. اجي واحد الصاك كان عندي زرق، الصاك الزرق كنت نهضر، ماشي الصاك الزرق خرجتي معاك واحد، خرجت معاه، ما بقاش داك الساروت ديال الكلابورات اللي كان، انه العام كله هو مشغول، العام كله هو سكران، ما عرف والو، ما عرف لا اولاد لا عائلة لا كذا لا كذا. الله يعفو علينا ويعفو على جميع الناس اللي مبلين بهذا الخمر، بهذا الوباء هذا، و surtout الناس اللي ما تعرفوش، الناس اللي مبليين، اللي الخمر ما خلاهم يخدموا، ما خلاهم يردموا، ما خلاهم يديروا حتى حاجة، اللي تيبقى الخمر خمر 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 يخرج من البار ويبقى يشرب في الشارع، من الشارع يدوز عند موين l'alcool، من l'alcool تيدوز صافي الدمار الشامل اللي بغينا نقولوا. مشاو داك السيد الحبس، ومشى خوه الحبس بدا مع اختو. وانا علاش جبت لكم هذه القضية هذه؟ على شاهد منهم، ذاك الدري الصغير هو اللي جمع لهم خاصتهم، جمع لهم الضربة وغرقهم. وعلى غندير لكم حلقة اخرى دابا على واحد القضية بحال هذه، واحد من العائلة اللي هو اللي شد، هو اللي كحلها. هادو جوج قضايا قلت لكم اليوم، واحد هو اللي شد الدري الصغير، هو سببهم، هو اللي صرح بما اللي وصل البوليس في البحث ديالهم، وصلهم من قال لهم الزربيه، مشى مع عمي بالزربيه، مشى هزو بالزربيه دا عمي، دا الدري تيشوف. وجانب اخرى بحال مشابهة نقول لكم دابا، واحد المراة جابت مرا بوحدها عايشه في دارها، ولاد عايشين بوحدهم متزوجين، بقات لهم في الدار عايشه، بزاف العائلات اللي عايشين بوحدهم في الدار. وجابت واحد الصباغ، جابته مشات للموقف، سابته وجاتو. بزاف الناس وقع لهم مشاكل مع الصباغ، مع النجار، مع ال plombier، مع ال électricien، بزاف في المغرب وخارج المغرب وفي الدنيا وفي العالم. شحال من واحد جاي يخدم شي خدمة في الدار، واحد الوقت تبان ليه فلوس ذهب، مرا بوحدها كذا، تيولي مجرم، تيتقلب تيولي مجرم. وعاودت لكم واحد النهار واحد الحلقة عاودت لكم على واحد الناس جابوا السيد يخدم عندهم في الدار، صباغ على ما اذكر، صباغ جابوه يدخل، وعرف دوك الناس غادي لفرنسا ويخليو ديك البنت هو بوليداتو، ما كان لا مجرم لا شفر لا والو. بانت ليه الخطة في ساعة، البنت بقات بوحدها، تبقى بوحدها والناس غيمشيو للخارج، مشى رجع قتلها باش يدي الدم. وهذا الشيء اللي دار هذا الصباغ هذا اللي غنعاود لكم عليه. انا مثلا تمشي للصباغه وتقول الصباغه قتاله، ولكن تيهمني انا لما تبغي دي واحد المعلم تكون تعرفه. كاين الناس عندهم les drogueries، les drogueries تيبيعوا العقاقير، تيبيعوا الصباغه والزفت والروينه وكذا وكذا. لما تمشي عنده سولو هو، قول له: السلام عليكم، السلام، تعرف شي معلم نجار؟ كاين واحد السيد، بغيتو شي خدمه، عندي التليفون ديالو، حيت بزاف drogueries عندهم التليفون. بغيتو شي صباغ؟ كاين واحد الصباغ. حتى لا لقيتي قدام داك الحانوت دوك الصباغه جالسين في الموقف، نقول لك الصباغ: تعرف شي واحد في هذوك مزيان، الله يرحم والديك، تعرفوا شي، تعرفوا confiance، يكون مزيان وكذا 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 وكذا. تعيط عليها: مصطفى، اجي سير مع هاد المراة كذا. الاخر ما تيشوف عنده شاهد، شاهدا منهم. جا ذاك مول ال droguerie هو اللي وراها، او شي واحد هو اللي نعتو ليها. كاين واحد الشاهد ما تيقدش يدير الجريمه، ماشي بحال تلقاه في الطريق: السلام عليكم، صباغ سيدي، يلاه معايا، نجار سيدي، يلاه معايا. وتدي مراة بوحدها مسكينه، ولا تديه بنت بوحدها في الدار، تديه المراة عندها اليتامى بوحدها. استغل ديك الفرصة هذيك. بحال هذه المراة هذه اللي غنعاود لكم عليها، مراة مشات هذا الموقف، لقات واحد الصباغ: السلام عليكم، صباغ سيدي. قال لها: يلاه معايا. مشى مع الصباغ للدار، دخل: غتصبغ لي هذه وغتصبغ لي هذه وغتصبغ لي هذه، وهاد الماريو غنخويه باش راه معوج ليا من عافاك لما تقادوا ليا وكذا وكذا. بقى الصباغ خدام عند ذاك الصباغ، تغدى عندها، كملت العشيه، لا غدا جا حل ذاك الماريو، تيشوف السيد بان المراة عندها ما يدار، عندها ذهيب وعندها كذا، هذاك الماريو اللي عندها معوج بغات تصلحو. قال لي: انا غنصلحو لك بلا نجار. بقى هذا، لا، شحال من واحد تيجيب واحد يخدم لي شي خدمة في الدار، تيزيدو خدمات اخرين. شحال من واحد تيزيدو شي خدمات اخرين اللي ما عندوش علاقة بهم. واش تعرف دير هذه؟ عافاك صوب علينا هذه. قالت: واش تعرف تصاوب هذا الماريو؟ نصاوب لك، حيد الحوايج، حيد منه كذا كذا. السيد شاف شي ذهيب، جمعته المراة، درتو في واحد الجهه، طرباتو، خواتو بديك المجوره، صاوب هذاك المجر. عرف بان عندها ذهيب، عندها بليسات، عرفها بوحدها. هو تيسول فيها، تعاود ليه: انا وليدي عايشه غير بوحدي، ولادي مزوجين، عايشه مع اللي جا عندي فيهم الله يرضي عليه، اللي ما جاش الله يرضي عليه، مرة مرة تيجيو عندي، عايشه بوحدي، سدت عليا محالي وكذا كذا. هو تياخذ منا معلومات، تاكد بانها مراة بوحدها ما عندها حتى شي حد. والنهار الثاني تخلص من عندها وقال لها: بسلامه امي الحاجه. قال لها: بسلامه خالتي، بسلامه خالتي، بسلامه وليدي، الله يرضي عليك. هو يمشي، طاح الليل، هو يرجع دق عليها، دق عليها: حاجه، نعم، الصباغ، الصباغ ها وليدي، الصباغ راه هذاك اللي تما فوق الطارو باش ناخذ، راه خليته تما محطوط حتى الباب. شنو هو الباب؟ راه هو تحت الطارو اللي تما. مسكينه قالت رجعت شي شغل، بغاة تحل لي الباب. هو يدخل هاز مع واحد الحديده: زيدي زيدي الحاجه، بغيت واحد القضيه. راه سد الباب وعطاها طاف، طيحها، طيح برقتها وعليها الراس، قتلها. شدها، هزها، دخلها تحت واحد السرير ديالها، وشاف شي دم مقطر تما، مسحو، ونط تيقلب ذاك الماريو، جمع عندها واحد الدايب، جمع شي تخربيق، جمع هادي صلح لي، هادي صلح لي، هادي صلح لي، جمع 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 شي فليسات، قلب الدار كامله، حل الباب، طل هاد الجي ولا هاد الجي، ويدير ويزيد مع الطريق. الله يعاون الله. شكون اللي جاب داك السيد عند ديك الحاجه؟ حتى شي واحد. شكون اللي تعرف؟ حتى شي واحد. هي ما علمت حتى شي واحد راه غنجيب السباغ ولا غنجيب كذا. هنا تنقول النساء اللي بوحدهم في ديورهم، النساء اللي بوحدهم في ديورهم، العيالات اللي هما بوحدهم، عندهم غير وليد ولا جوج، بغات تجيب واحد المعلم، يا ودي ما ديريش شي خدمة بوحدك. اما جيبيه يكون معروف، تعرفوه الناس تعرف، اما جيبيه قولي لشي وحده ولا صاحبتك: راه غنجيب اللي بغى يكون عندي السباغ، راه جبت واحد السباغ. قولها لامك، قولها لعمتك في التليفون: عمتي لاباس بخير، راه اليوم عندي السباغ في الدار. شاركي الناس في ذاك العمل، عائلتك تعرف عندك خدمة في الدار، عندك سباغ يجي عندك، surtout مرا بوحدها. قول لولدك: راه وليدي بغيت نجيب واحد السباغ، جيب لي وليدي واحد السباغ، جيب لي واحد الزيار، جيب لي يا ربي واحد النجار. من انت مرا بوحدك تمشي تخطفي واحد من الزنقه، لاباس وتعرف تسبغ، يلاه معايا، بوحدك تدخل الدار بوحدك، تتبان لي غنيمه، تيبان لي ما يدار كيما بان هذا خينا هذا. وجمع دوك الحوايج كاع اللي تيهمو تما ولا، ومشى للدار ديالو. مشى للدار ديالو، ما قال لمرته والو، ان مرته يقول لمرته، يقول لها: انا مجرم، قتلت واحد المراة كذا كذا كذا. صافي، راه جات، دخل عنده في السطح ديال دارو واحد البرميل، واحد البرميل كان فيه الجير، وكان جير السطح ديالو وجير الدار ديالو بيدو هو، وجمع فيه الجير. ناض شد واحد الجير باقي، الجير باقي غبرة، وكبو في ذاك البرميل اللي فيه الجير ديال déjà برميل، عمرو مزيان، وشد ديك الميكا وخباها، كاع دوك المسروقات خباها في الميكا وخشاها في الجير مزيان، وطلع بواحد الباله وكب الماء باش تيبان الجير، برميل ديال الجير. صافي، ودخل في حالاته. المرأة النهار الأول، النهار الثاني، النهار الثالث، ما بانش. الجيران دقوا مرة مرة، كاين التعامل ما بين الجيران، كاين داك التعايش ما بين الجيران، تيدقوا عليها: الحاجة، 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 ما تتجاوبش هي. اتصلوا بواحد بنتها، قال لها امك راه ما تتجاوبش. جات بنتها، هرسوا الباب، دخلوا، فين الحاجه؟ ما الحاجة هذه كذا، ما كاينه شيء. تيقلبوا لها، تيشوفوا اويلي الحوايج محطوطين، اويلي كذا. شي مرة شافت رجلها، قالت لها هي الحاجة تحت فراش. عيطوا البوليس، عيطوا البوليس، تيسول الحاجه. 3 ايام بدات المراة تتبدل الجثة ديالها. جروا البوليس المراة، شافوا عندها ضربه، عرفوا بان السيدة مقتوله وانها تعرضت للسرقه ديال حويجاتها اللي سرق هذاك خينا. هنا دخلت مصلحة الجريمه، جاو لعين المكان، بداو تيبحثوا في الدار، تياخذوا البصمات، والحمد لله لقاو البصمات ديالو كاملة. مشاو خرجوا دوك البصمات وتعرفوا على مولاهم وتعرفوا على با الجيكار. وما يجيو ليه لانه هو خدم الدار كامله، خلى البصمات هنا وهنا، شحال ما يمسح هنا، وخلى البصمات هنا وفي الماريو وفي كذا، في طاطا في طاطا. خدموا على خاطرهم، خرجوا البصمات. كان عملية احترافيه، عملية ديال مصلحة الجريمه، هما اللي طلعوا l'affaire وجاو جابوا السيد ومشاو ليه للدار ومشاو عنده. السلام عليكم. السلام، الصباغ لاباس؟ بخير، صحة لاباس، كذا كذا، تمشي معنا. مشى معاه، قال له ودي خدمتي عند واحد المراة هذا؟ هي سيدي خدمت، خدمت سيدي، صبغت لها سيدي المحل، صبغت لها المحل. هذيك المراة مسكينه الله يعمرها دار، طلعت فيا الصراحه. ونهار الاول خدمت عندها تما، من جيت جابت لي الفطور، فطرت، الله يكثر خيرها، وخدمت عندها حتى 12، مع 12 تغديت، ما مشيتش لداري، تغديت عندها مسكينه. وفي العشية كملت، مشيت وجيت لاغد، خدمت عاوتاني، كملت نص النهار وخلصتني، خلصتني يا سيدي، انا ما كذبش الله، عطاتني فلوسي. تعرف تيبقاو يخرجوا بحال هاد الهضورات تيسبقوا، هي الاولى الله يعمرها دار حاجة مسكينه. وقال لها ودي المراة ماتت. الله، ماتت؟ يا لطيف، وماتت مقتوله، مضروبة الراس. لا اله الا الله. ها فوقاش هادشي؟ الحس لا، فاش كنتي عندها؟ فاش كنت عندها انايا؟ يا وزعما ما جا عندها حد ديك الساعه، ما جا حد. لا سيدي ما جا حد، راك نديو اشبر، اشبر. دوك المحاطين كلهم تيبقاو يديروا، تيبقاو يوسعوا يديهم، ديك اشبر، ها نديو اشبر. واش انا كذب ولا غدا اليوم، غدا دنيا وغدا اخره. سيدي لا لا لا، انا جبت الكذوب. الكذاب ديما تيدافع راسو بانه ماشي كذاب، عنده كذبه غيقولها وتيدافع راسو بانه ماشي كذبه. راه الله شاهد وبيناتنا، راني غدا الدنيا غدا اخره، كذا كذا كذا. هيا ما يتشحوا، قال لي نمشيو معاك للدار. مشاو للدار تيقلبوا، سولوا مرتو، قالت لي، قلت يا سيدي مشى وكذا وكذا، خدم، عاود لي الله ما هو عاود لي البارح خدم، والبارح خدم او ديك النهار خدم وجا لا غدا مشى، قال لي عنده واحد البلاصة خدم عندها، العالم الله، خلصات وجا في حالته. بقى تيقلبوا الدار، قلب هنا قلب هنا، دخلوا واحد البوليسي، طلعوا للسطح تيقلبوا، شافوا ذاك البرميل. دوك البوليسي بقى تيشوف فيه، واحد من دوك الناس تيبحثوا ديال الشرطة القضائية بقى تيبحث ذاك البرميل ويقول واحد الرئيس ديالو، قال له شوف شحال تحت ذاك البرميل، خوي البرميل، خويا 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 خويا. قال لي قول لي هذا البرميل عمرو انت بالجير؟ قال لي باقي تي الجير باقي فيه، ما قديمش ذاك الجير، تي باقي تيبقبق كما تيقولوا. قال لي هذا الجير اش تصبغ به؟ نعم لا، تنخليها سيدي، ربما نحتاج ليه. وتحتاج ليه؟ غادي دارك مصبوغ، سطح مصبوغ، وانت البرميل عامر، وتنبغي تنحتاج ليه ولا كذا. قال لي قلب ذاك البرميل، قلبوا الدار كامله، قلبوا البرميل، خذوا ذاك البرميل، وما يطيحوا ديك السراء، ما يحلوها، غسلوها بواحد ال tuyau الماء وحلوها، قد ديب ولقاو داك الشيء ديال الناس. اسيدي ديال المدام، ديال المدام عندي، مدام لتحت ما في السطح ديال المدام. مادام دابا هاد البركة اللي عندنا، تخاف شي شفار بحال هاد المرة قلت لي مسكين تسرقت وتقتلت بحال هكا، تخاف. هنا الاحياء عندنا شوية l'arme وديال المدام. ما هبطوا داك الشيء عند المدام، مدام كاع بوليداتها، مرض الجيال كاس. قال لها شريفه نعم، عندك شي دايب؟ ها داب داب عندك نيجان؟ ما جامعين شي داب انتم هنا في الدار؟ داب كملنا تا محلنا، عاد شنو الداب؟ راه داك الشرجم باقي خاصو الدجاج، وباقي داك الباب راه ديال اللي ها هادي هو. سيدي ما عندنا داب، ما داب. ارا نشوفوا هذا الشيء، حطوا لي هذاك الشيء. هاد الداب ديالك؟ ها ويلي، هاد الداب ديالنا. الراجل قال ديالك؟ ديالي؟ سير داك الطبوحيط ديالك. قال لك ديالي، انا ما عندي ذهب، ما عمرو شرى لي ذهب. وفوقاش شراه ليا؟ تيقول له ماشي ذهبك هذا، ماشي ذهبك، هنا نخبيوه، ما الناس سارقينه. اسير قالت لي، قال لي الذهبي اسي ما عندي لا ذهب لا مولاي بوي، ما يقول لكم حتى حاجه. ولا عندي الذهب، وتتشوف ذاك الذهب، تيوريوها الدبليج. هاد السلسلة ويلي منين جاتني؟ هز هز هزو هزو باك الجيران ومراتو مواجهة بعضياتهم، تقول لهم انا ما عندي دم، ما صاحبي دم، ما بيني وبين شي دم، ما حتى شي حاجة. وهاد الفلوس هو انت دابا هاد الفلوس ديالهم معذبهم كوغطهم وهذا فلوس، ياك؟ نقول دابا خبيتي فلوس تهم، مخبيهم تما، مخبي فلوس تما، ولاش مخلي فلوس في جيبك اخرى؟ مخلي في جيبك فلوس ديال المصروف وديك الشيء مخبيها. شحال مخبي عندك المرات؟ يخبي لك شي حاجة وتيخبي عندي مرة 2000، مرة 3000 مخبيوها، مرة 4000. احنا جامعين شي 17000، وهذه ولا عزله بوحدها. المراة واجهته بان داكشي اللي قال كذوب ديال الدب. باك جا قال ما شاف حتى هي، قال لهم ودي هادشي اللي عطا الله، وانا راك عرفتوا الحالة فقيره، بغينا نكملوا شوية المويحين عندنا فين تستروها. انت عاد بنينا الفوقي، ما بنينا الفوقي، ما بنينا التحتي، والشيطان ولد الحرام وكذا وهذا وهذا. مع ديال بنادم الانسان اللي تيكون ماشي مجرم وتيولي مجرم، ماشي مجرم وتيولي مجرم. واحد والدرب جالس بوحدو في الليل، ما تيسرق، ما تيجريسي، ما تيغتصب، وجالس في القنت تيكمي كبرو، تتبان ليه بنت بوحدها، تتبان ليه تيبقى تابعه. اجي فاطمه، اجي اجي، تيبقى شاد، وقف نهضر معاك كذا، تتقول عباد الله عباد الله طلق مني وغنهضر معاك، تتولي انا بغا يغتصبها كذا، كتولي غادي الحبس. هاد شي واحد تيبان له الفلوس، هو ماشي شفار، تيبان له الفلوس وتيولي يمد يدو، تيولي مجرم. اش غنسميو؟ الشيطان؟ والله اعلم، يمكن الشيطان. انا ما تعرفش الغيبيات، انا تنقول بنادم هو تيتحمل مسؤوليته، لانه تيمشي للحبس يمشي بوحدو، ما تيمشيش مع الشيطان. طمع ديال الانسان، طمع اللي تؤدي للجريمه ديال هذا السيد هذا. كما عاودنا الحلقة الاولى، الحلقة الثانيه، مازال الحلقة الاولى عاودت لكم بان الخمر هو اللي دارها، الحلقة الثانية الطمع ديال الانسان. ولكن شنو استفدنا من هذا الشيء؟ بجوج استفدنا منهم عند الناس المخمرين. هنا هي كان خوها اللي قتلوا داك الشيء، الخمر فين داشت عائله. والثانية بانه اولا الطمع، وثانيا هذا النجار حداد جيار سباق كذا كذا، عرفوا شكون هو بعدا. هذاك اللي يدخل لك لدارك، عرفوا شكون هو، عرفوا شكون هو. وديال ما يشهد شي واحد يشهد عليه بانه دخل عندك وخرج عندك وكذا وكذا. تلقى واحد الطريق وجيبوا يلاه معايا زيد، الله يعاون عاونا، زيد زيد معايا غادي قدام. عرف شكون، كل شيء ضمانه تكون ديال مول الحانوت، ديال هذا، ديال تمشي لعند الموقف تشوف داك اللي تيبيع السلعه، واش تعرف شي واحد عطية لي ال électricien ديال الضوء، واش تعرف شي électricien عافاك عيط لي به. كلهم عندهم التليفونات، كلهم يعيطوا لك اجي دريس، اجي اجي فلان، اجي اجي. خلي la trace، خلي العلامة ديال، خلي الاثار ديال داك السيد، باش الا دار شي جريمة يتعرف، البوليس ما يضربوش تماره. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة هذه، والسلام عليكم ورحمة الله.